أنا بندر السلمي قائد فريق رياضة السيارات لهوندا موتور سبورت، وبرعاية استراتيجية من مجموعة صالح للسيارات. الحمد لله اليوم في بطولة صعود الهضبة حققنا المركز الأول الحمد لله، وإن شاء الله نطلع للحصول على كل البطولات بإذن الله. إذا الوليد زكي خان بالسيارة رقم 15 يصل إلى خط النهاية بإذن الله للكابتن أحمد باجنيد وهو بصحة وعافية. دقيقة 56 ثانية 221 الدعم للبطل المصري. إذا السيارة رقم 36 تصل على خط النهاية بزمن ومقداره دقيقتين 30 ثانية 700 أجزاء من الماء.